هنيك مقابل البوابة، بس ما لقيت. فقال لي اعملي الفتلة الثانية إذا ما لقيتي بال. وأخيرا وصلت، بس صفيت السيارة شوي بعيد لأنه ما كان في صفة كتير عجقة، يعني المفروض صف الجهة الورانية، فبكون شلت لك صفة بركي حدا طلع. بس لقيت، قلت ولا ما أقعد أعمل اللفة الثانية، خليني أخلص، لأنه أنا خليني أخلص من إنه في موعد ولا ما في، فهمتوا؟ لأنه إذا ما لقيت هلا وما مشي الحال فراح أضطر آخذ موعد، وبعدين برجع بيجي على موعدي. بس ما راح أتشائم من هلا، إن شاء الله بلاقي، إن شاء الله بلاقي. حظي حلو، أنا حظي حلو بعرف، بس أنا كثير تعبانة، واضح علي تعبانة. أوف، الشمس كثير برا، الجو حار حار. شايفين فوتي وطلعتي شو سريعة؟ الفكرة إنه مو إني ما لقيت موعد، الفكرة إنه أنا جاي على المركز الخطأ. المفروض مركز تاني بعيد من عن هذا المركز 11 دقيقة. فإن شاء الله ما يكون في عجقة ولحق، تمام؟ لأنه الواحد هاي الأمور ممكن يعني في بكير أكثر يخلصها، بس أنا من النوع إنه لا، بدي نام، بدي أشبع نوم. okay، هون مو هذا المركز، دلني على المركز الثاني، يعني إنه للطريق الصح. أنا اجيت على الطريق الغلط هلا، لأنه كنت عم حاول يعني استعجل مشان اخلص، أو إنه أتأكد يعني إنه حلاقي حلاقي حيمشي الحال ما حيمشي الحال. يعني الهوا ما بقول لكم قديش ساخن، كثير ساخن. أنا هلا عغدي، هلا ما بقى شي وصلت على السيارة. شايفين؟ صفيت، عرفت ليش عم بتعب؟ عم بتعب من الشمس، من الشمس. لا لا لا، هيك ما بيمشي الحال. مواعيد إسراء المرة الجاية ما بقى. السيارة هنيك، يعني ما لقيت صفة أصلا، كثير عجقة. شايفين؟ المكان الثاني بعيد 10 دقايق، تمام؟ بس أنا لما أكون مستعجلة وعم فكر بالموضوع كثير، ال10 دقايق بحسهم ساعة، يعني بحس حالي ما بوصل فورا. كان 10 دقايق صار 12 دقيقة، رجعت راحت دقيقتين، وهي المسافة كلها 5 كيلو بس. بس عم بحس حالي عم بنزل بنفس المكان. أخيرا خلصت ولقيت موعد والامور كلها تمام، يعني الامور كلها تحت السيطرة. كثير انبسطت انه طلعتي ما راحت على الفاضي. هلا انا قلت بجرب حظي، لقيت لقيت، ما لقيت بضطر اخذ موعد وبيجي، بس قلت انه ليش لا. بس قلت لكم انا، قلت لكم اني انا حلاقي، لانه انا حظي حلو، انا حظي حلو. فانتوا اذا بدكم تكونوا على طول مبسوطين وحظكم حلو لازم تشوفوني، لازم تشوفوني، لان اذا ما شفتوني ما بعرف يعني. هلا انا ما رح امدح نفسي، بس انتوا بتعرفوا يعني. تمام؟ اللعبة الك ولا الك؟ بس فهميني. عم سوي لها مهمات. كنت عم تلعب GTA. بوسة، فيني بوسة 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 بوسة. تخيلوا انا. انت ادم ولا ليام؟ انت ادم صح؟